على بالكم شنو سمعتوا بالتاليوم؟ l'extra راهي كاينه في الشميعات وراهي تنتباع. تخيل كي غادي يسموها حلوة الزق وقيلو. يا ودي انا ماني فاهم والو، بس على بالك قالوا لي فيها واحد الرشقه تحسب اليكسيس غادي تصبع لك. يا لطيف شو ولا هادو، شت وين وصلنا شت. وقرا سيدك تاليو، على بالك شحال راهي دير؟ لو غير ما كان تقول لي خطينا منها، الشعب كاع راه لاصق ما علاش عابي بروحها، وانت باينة بلي تاكلها، انا الرب ما نديرها في فمي. الزبي راني لاصق فيكم، هاي لا تحيا هاد الشميعة تاع l'extra، حتى المشية وتلفت لي يا الزبي، تحيا الشميعات. وجدان الناس ملاح. وي راك لاصق كان لاصقين الشيرة شابة عيني مبلقين ولا لاصقة ولا دوريجين الشيرة شابة عيني مبلقين ولا لاصقة وي وي ولا لاصقين وي وي هي لقطة شميعات حلوة الزق يا ضرب. طق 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 دي شميعات طق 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 وتاع l'extra طق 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 تزق مزقك طق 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 طق. يا راني نقول لك بلي l'extra شميعات دخلك الريح. ايوا واه الزبي تما انا راه دخل لي احصاء دروك. اضربني كمك انت كاع نهار مريحنا تاعي مع بيتبول تاعك قاعد تكملنا في الكيف هضر يا زبي.